السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة دار المقاول في الوحدة الخاصة بالمحاسبة العامة. بعد ما تعرفنا في الحلقات السابقة على لو بيلان و لو كونت دو برودوي اي شارج، غادي نقدموا لكم في الحلقة اليوم l'état des soldes de gestion أو لو اس جي و لو تابلو دو فينانسمون أو لو تي اف. غادي نطرقوا لهذا المحور من خلال 3 ديال النقاط. في النقطة الأولى غادي نقدموا لكم تعريف ديال l'état des soldes de gestion وديال لو تابلو دو فينانسمون. وفي النقطة الثانية غادي نقدموا لكم لا ستركتور جينيرال أو الهيكل العام ديال l'état des soldes de gestion. وفي النقطة الثالثة غادي نشوفوا لا ستركتور جينيرال ديال لو تابلو دو فينانسمون. إذا أشنو هو l'état des soldes de gestion؟ حسب لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل هو جدول كيقدم لنا كيفية حساب لي سولد انترميديير دو جيستيون اللي كتستعملهم الشركة باش تعاين أو اناليزي لاكتيفيتي ديالها والربحية أي لا رونتابيليتي ديالها. الهدف من هذا ليتا دو سانتيز هو نبينوا مراحل تكوين لو ريزولتا، وهذا الشيء من خلال جوج ديال الجداول. الجدول الأول هو لو تابلو دو فورماسيون دو ريزولتا واللي كيمكننا من تحليل متتالي ديال مراحل تكوين لي ريزولتا. الجدول الثاني هو لو تابلو دو كالكول دو لوتو فينانسمون أو التمويل الذاتي ديال الشركة، واللي كيتم من خلال تحديد أولا قابلية التمويل الذاتي أي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. بعد ما تعرفنا على اشنو هو ليتا دي سولد دو جيستيون، غادي نقدموا لكم التعريف ديال لو تابلو دو فينانسمون. لو تابلو دو فينانسمون هو ان ايتاد كونطابل ديال لي فلو دو تريزوري او التدفقات النقديه دونبلوا اي دو ريسورس ديال الشركه خلال سنه او اكثر، وكيتكون من جوج ديال الجداول. الجدول الاول هو لا سانتيز دي ماس دو بيلون، هو عباره على خلاصه ديال لو بيلون. ولو تابلو الثاني هو لو تابلو دي زومبلوا دي ريسورس واللي كيقدم لنا لي زومبلوا اي لي ريسورس ديال ليكزارسيس بالمقارنه مع ليكزارسيس اللي قبل منه. ندوزو دابا للنقطه الثانيه واللي هي لا ستركتور جينيرال دو ليتا دي سولد دو جيستيون. ونبداو بلو تابلو دو فورماسيون دي ريزولتا. غادي نقدموا لكم اهم لي زاغريغا او المجاميع ديالو. هناك اولا لا مارج بروت سور فونت اون ليتا، وكنعبروا عليها حسابيا بلي فونت دو مارشانديز ناقص لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز. ثانيا لا برودكسيون دو ليكزارسيس، وهي المجموع ديال الانتاجيه او لا برودكسيون فوندو واللي هي لي فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي، لا برودكسيون ستوكي واللي هما لي فارياسيون دو ستوك دو برودوي، ولا برودكسيون ايموبيليزي واللي هما لي زيموبيليزاسيون اللي نتجات الشركه لراسها اي لي زيموبيليزاسيون برودوي. وهاد لا برودكسيون عندها معنى كبر من لو شيفر دافير بالنسبه للشركات اللي كينتجوا دي برودوي. ثالثا لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس، وهو استهلاك لي بيان اي لي سيرفيس. بالنسبه للشركات التجاريه لا كونسوماسيون ما كتشملش لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز، وكتشمل الاستهلاكات الاخرى الكراء، التامين، لي زاشا فورنيتور ايتترا. اما بالنسبه للصناعات لا كونسوماسيون كتكون من لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور و لي زوتر شارج اكسترن. رابعا لا فالور اجوتي، وهي اداه اداريه كتمكننا من معاينه لاكتيفيتي. الا كانت لا فالور اجوتي كتزيد فالتطور ديال التسيير ديال الشركه ما كيكونش فعلي حتى كتكون لا ستركتور ايكونوميك ديالها مستقره. خامسا l'excédent ou l'insuffisance brute d'exploitation. L'excédent brut d'exploitation ou l'EBE عبارة على un solde de gestion اللي كيبين لنا لا ressource d'exploitation الداخلية ديال الشركة من بعد نقص لا valeur ajoutée ديال الشركة، les charges de personnel والضرائب وزيادة les subventions أو الدعم. ملي كيكون l'EBE نيجاتيف كيتعتبر une insuffisance brute d'exploitation أي IBE. واخيرا لو ريزولتا نت، وهو لو سولد ديال جميع لي برودوي و لي شارج خلال سنه محاسبيه من بعد نقص الضريبه او لامبو سور لي سوسيتي. وهذا لو ريزولتا هو اللي كيتسجل في لو بيلان او نيفو دو كابيتال بروبر، وكيرفع من لي قيمه لي كابيتال بروبر الى ما تمش التوزيع ديالو. وندوزو دابا لو تابلو دو كالكول دو لوتو فينانسمون، واهم لي زاغريغا اللي فيه هما اولا قابليه التمويل الذاتي او لا كاباسيتي دوتو فينانسمون، وهي لا ريسورس اللي خرجتها لاكتيفيتي خلال السنه قبل ما يتوزع لو ريزولتا. وهذا لاغريغا كيمثل قدره الشركه على انتاج دي ريسورس باش تجدد المعدات ديالها وتنمي التمويلات ديالها. ثانيا لوتو فينانسمون، وهو الفائض النقدي اللي نجاتو الشركه واللي كتخزنو باش تمول لي زاكتيفيتي ديالها.
وهذا l'autofinancement كنعوضوه في لي ressources stables في لو tableau de financement. هاد لاغريغا كنحصلوا عليه بنقص توزيع لي بينيفيس ديال السنه اللي دازت من لا كاباسيتي d'autofinancement ديال السنه الحاليه. ونقدموا لكم في الاخير لا ستركتور جينيرال ديال لو tableau de financement. ونبداو اولا بلا سانتيز دي ماس دو بيلون واللي كتكون من لي زاغريغا سويفون. لو فون دو رولمون واللي خاصو يكون ايجابي باش يمثل لنا اون ريسورس دائمه او بيرمانونت، وكنعبروا عليه حسابيا بالطريقه التاليه: لو فينانسمون بيرمانون ناقص لاكتيف immobilisé. يقدر يكون لو فون دو رولمون سلبي الا كان لو توتال دو لاكتيف immobilisé كبر من لو فينانسمون بيرمانون. لو بوزوان ان فون دو رولمون او لو بوزوان دو فينانسمون جلوبال واللي هو لاكتيف سيركولون ناقص لو باسيف سيركولون واللي كيغطيه لو فون دو رولمون بوزيتيف. لو بوزوان دو فون دو رولمون او لو بوزوان دو فينانسمون جلوبال وهو لاكتيف سيركولون ناقص لو باسيف سيركولون وكيغطيه لو فون دو رولمون بوزيتيف. ولا تريزوروري نت وهي الفائض اللي بقى من لو فون دو رولمون من بعد ما حيدنا منه لو بوزوان فون دو رولمون. وكنلقاو لا تريزوري نت ايضا بالطريقه التاليه: لا تريزوري اكتيف ناقص لا تريزوري باسيف. ندوزو دابا لو طابلو دي زامبلوا دي ريسورس واللي كيتكون من لي ريسورس ستابل ديال ليكزارسيس واللي هما التمويل الذاتي اي لوطوفينانسمون، المداخيل الناتجه على بيع لي زيموبيليزاسيون، ارتفاع لي كابيتو بروبر والقروض اي لي ديت. اما لي زامبلوا ستابل فهما لي زاكيزيسيون ديال لي زيموبيليزاسيون، لي رومبورسمون ديال لي كابيتو بروبر و لي زامبران اي القروض. تغيير او لا فارياسيون دو بي اف ار اي لو بوزوان دو فون دو رولمون بين السنه الجاريه والسنه اللي دازت. تغيير او لا فارياسيون ديال لا تريزوري نت بين السنه الجاريه والسنه اللي دازت. المهم في هذا لو طابلو خاص يكون المجموع ديال لي زامبلوا ستابل كيساوي مجموع لي ريسورس ستابل. اذا كخلاصه لهذا المحور تعرفنا في النقطه الاولى على اشنو هو ليطا دي سولد دو جيستيون و لو طابلو دو فينانسمون، وقلنا بلي لو تا دو سولد دو جيستيون هو جدول كيقدم لنا لي سولد انترميديير دو جيستيون اللي كيمكنونا من معاينه لاكتيفيتي والربحيه ديالها. و لو طابلو دو فينانسمون وهو ليطا كونطابل اللي كيقدم لنا لي فلو دو تريزوري دومبلوا و دو ريسورس خلال السنه او اكثر. وفي النقطه الثانيه تعرفنا جميع على لا ستركتور جينيرال ديال ليطا دي سولد دو جيستيون واللي كيتكون من لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا اللي بدورو كيقدم لنا لا مارج بروت سور فونت، لا برودكسيون دو ليكزارسيس، لا كونسوماسيون دو ليكزارسيس، la valeur ajoutée, l'excédent ou l'insuffisance brute d'exploitation ou le résultat net. Le tableau de l'autofinancement واللي كيقدم لنا قابلية التمويل الذاتي أي la capacité d'autofinancement ou l'autofinancement. وكان نقطة أخيرة شفنا la structure générale ديال le tableau de financement واللي كيتكون من la synthèse des masses de bilan اللي كتمكننا من تحديد le fonds de roulement, le besoin en fonds de roulement ou la trésorerie nette ou le tableau des emplois et des ressources اللي كيقدم لنا لي زامبلوا ستابل و لي ريسورس ستابل ديال الشركه. الحلقه ديالنا وصلت للنهايه ديالها. كنعطيوكم موعد في لا بلاتفورم دار المقاول للاجابه على الاسئله ديالكم من خلال الشات، وكندعيوكم ايضا للمشاركه في الكويز المتواجد في نفس الموقع. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم والى الحلقه المقبله.